بنات اليوم جاي يطرحن زواج، يموتن على الشدة وراكب الرانج. تولي هاي الرانج صارت قديمة، فراري قمنا نريد هيبة لها قيمة. قالت مهر مليار والغايب 2. هسه انت تدق الباب ارض المهرتين. لا والله. قاعد.